Le résultat كيف خرجت شعري. اليوم جيت pour la première fois عند مايوركا، هي اللي دارت ليا la coloration. صراحة عجبتني بزاف بزاف et لقيت انه الصباغه اللي كتخدم بها مايوركا هي اللي كنت كندير انا شحال هادي، وكانت شي وقت تقطعات وما بقيتش لقيتها وكنقلب عليها. بصح عجباتني ال résultat اللي خرج لي في شعري، la brillance، حيت هاد la coloration باش كتخدم ملاك مايوركا هي ma préférée. كنت قلت لكم depuis longtemps، صراحة عمرها ما خسرات لي شعري، كنحس بها خفيفه، وبالعكس même ملي كانوا عندي les boucles راه هي اللي كنت كندير وما كانتش كتخسر ليا les boucles ديالي. بغيت نقول لكم que بنيتات اللي بغاو يجيو يقادوا شعرهم، soit coupe soit coloration، راه sans rendez-vous، ولكن الضفيرات انا ما قديتهمش اليوم حيت وليت خاصني نبقى 3 semaines، 4 semaines عاد تلقى ليا مالك ال rendez-vous.